Struggling with the continuing electricity shortage caused by the Hamas-Israel conflict, many tailors in the Gaza Strip have to use pedaled sewing machines powered by manual labor to make ends meet. In a Rafah-based shabby tailor shop, Muhammad Abu Jazer attached his son's bicycle wheel to the pedaled sewing machine in a way to allow him to use power without electricity. طبعا عملت هذه بديل للكهرب. الآلة اللي عندك البسكليت تاع الولد استخدمته بدال الكهرب عشان اعمل الإطارة فيه. الطارة هذه طارة صغيرة بدها كهرب تصير على الكهرب، فأنا عملت بديل لها الكهرب. ليش عملت البديل؟ عشان اعمل وانجز للناس اللي لازقين من الشمال ومزز وشيء، عشان اعمل والف لهم احتياج. اعمل في العجلة عشان فيش كهرب ولا سولار ولا بنزين ولا اي شيء، عشان نساعد الناس. The soaring number of displaced Gazan residents has pushed up the demand for repairing old clothes and shoes to overcome the winter chill in light of the lack of a source of income to buy new ones. والله قلت الكهرباء أول حاجة، وفيش يعني بديل يعني الشغلة اللي نضطر تعمل على إيدك. شغلات العالم هذه، وفيش بضاعة يتمشي في البلد يشتروا على بديل، كله خلص. كثر النازحين اللي عندنا لمدينة رفح خلص كل بضاعة الموجودة تحت الجديدة، خلصت كلها.